انا بغيت غير نعرف علاش حنا المغاربة حبه كنعملوا لا قبه. دابا هذا القانون هذا اللي جا جديد، هذه المدونة، واغلبهم الناس هما الفقراء اللي عاملين ضجه في هذه الوسائل التواصل، وكلشي كيهضر على التعدد، وكلشي كيهضر على الارث، وكلشي كيهضر على المراة، وكلشي كيهضر على الدار، وكلشي كيهضر على الارض، وكلشي كيهضر على الطلاق. انا بغيت غير نعرف هاد الناس هادو دابا اللي عاملين ضجه في هاد الوسائل التواصل، هما المقردين، هما البسطاء، هما الفقراء، الناس اللي لاباس عليهم راه ما عندهم علاقة بهادشي هذا، ما كيهضر، ما مسوق، ما كيخرج لوسائل التواصل، ما كيخرج الفيسبوك، ما كيخرج التيك توك. هذاك المقردين والفقراء والبسطاء اللي جالسين هما اللي كيهضروا في هذا الشيء هذا، وعاملين حمله وعاملين ضجه والقيامه نايضه. المراة الا زوجتي والا طلقتي بدي لك الدار، وإلا المراة ما تخليكش تتعدد. واش داخلت عليكم بالله والنبي رسول الله؟ واش المغاربة؟